بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أهلا بكم يا شباب في فيديو جديد وتقرير بأسعار الطيور في سوق السيدة عائشة بتاريخ الجمعة 5/2/2021. جبنا لكم في السوق ده تقرير بحركة السوق وكمان الطيور، أسعار الطيور كلها اللي كانت موجودة في السوق. واحب اقول لكم ان السوق ده ان شاء الله برضه هيبقى معانا هدية من القناة لواحد من المشتركين زي ما عودناكم كل اسبوع. هنقول لكم الجايزة هي ايه وتفاصيلها هي في ايه بس في اخر الفيديو بعد ما نقول لكم التقرير ان شاء الله. بس قبل ما نبتدي تقريرنا باسعار الطيور ونقول لكم اسعار الطيور، احب اقول لكم بس لمحة عن الاسعار اللي انا بجيبها لحضراتكم من السوق. الاسعار دي يا جماعة اسعار اللم المتداول بين التجار وبين الغواة. يعني الاسعار دي انا بجيبها لك عشان لو انت نازل تبيع عصافير ما يندحكش عليك، او نازل تشتري عصافير ما يندحكش عليك. اما بالنسبة للاسعار اللي الناس بتقول انا بسأل على الاسعار اغلى من كده او اقل من كده في بعض الانواع، يا جماعة انت ما بتنزل تسأل على نوع عصافير معين، انت بتسأل واحد بيبيع زيك غاوي زيك. يعني ممكن الجوز اللي معاه يبقى ما يسواش 100 جنيه وتلاقيه بيقول لك انا عايز 200 جنيه، او واحد ما يعرفش قيمة الحاجة اللي معاه فبيقول سعر قليل، او مريضة فعايز يتخلص منها فبيبيعها بسعر قليل. فما نربطش الاسعار اللي انت بتسمعها من واحد غاوي بالاسعار اللي انا بقولها لحضرتك دي. ويلا نبتدي التقرير. بس قبل ما نبتدي التقرير، لو انت ضيف جديد عندي ياريت تشترك بالقناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد بقدمه على القناة وتستفاد بيه. ويلا نبتدي التقرير ونبتدي بحالة السوق. وحالة السوق اللي كان ملحوظ فيها وبارز فيها ان الطلب كان على الاسترالي وكان على الروز اكتر من الكوكتيل والفشر. بالنسبة للكوكتيل كان الطلب فيه دايما على الزغاليل اكتر من الكبير، وكمان كانت الاسعار قليلة. ويعني هو الايام دي بيمر الكوكتيل باسعار ركود كله ملاحظها. نتمنى ان الفترة دي تعدي ان شاء الله، لان في ناس كتير غاوية الكوكتيل وفي ناس كتير بتتعب فيه. وللأسف السوق والتجار اللي بتلم من الغواة ما بتقدرش تعب الغاوي في الحاجة اللي هو بيربيها. ويلا نبتدي الأسعار. ونبتدي الأسعار بأسعار الاسترالي. والاسترالي كان الجوز الزغاليل منه بيعمل 65 جنيه، والكبير كان بيعمل 85 جنيه. أما العين الحمراء الألبينو واللاتينو واللاسوينج فكان بيعمل 85 جنيه الزغاليل و120 جنيه للقص الكبير. اما الفالو فكان السوق ده برضو مفيش طلب عليه ومش مطلوب في الطلبية اللي بتتلم من التجار، وكان الجوز منه الزغاليل سعره 90 جنيه والكبير 130 جنيه. وده كان سعر التداول بين الغواة وبعضها، لان ما كانش التجار بتلمه في الطلبية اللي هي بتلمها. نتنقل لأسعار الريمبو. والريمبو كان الزغاليل منه ب450 جنيه والكبير كان ب650 جنيه. دي وده أسعار بدايته، في حاجات أعلى من كده بكتير، بس كان البداية فيه بكده ب450 جنيه زغاليل وكبير ب650 جنيه حسب ألوانه. بالنسبة للريمبو ما كانش متاح كتير في السوق، ما كانش موجود تقريبا، اني لم يكن موجود يعني اللي كان متاح تركيبات كتير، لكن الريمبو ما كانش ظاهر في السوق، انا ما شفتوش مع حد كتير في السوق. نيجي للتركيبات. والتركيبات كانت الزغاليل منها بتعمل 130 جنيه والكبير كان بيعمل 180 جنيه. دي سعر تركيبات الريمبو اللي كانت موجودة ومتاحة في السوق. نتنقل لسعر التاتشات والكوركات. واسعار التاتشات والكوركات كان كان التجار بيلموها ب130 جنيه الزغاليل والكبير كان ب180 جنيه. اما الفلل فكانت ب200 جنيه الزغاليل والكبير كان ب300 جنيه، وما كانش فيه طلب عليها كتير وما كانش برضو فيه مستويات كويسة منها في السوق. نيجي للانصاص. والانصاص الانجليزة كانت ب250 جنيه الزغاليل والكبير كان ب400 جنيه. اما الانجليزة فكانت بتبتدي المستويات اللي متاحة في السوق، كانت بتبتدي الزغاليل منها من 800 جنيه
والكبير منها كان بيبتدي من 1600 جنيه. نتنقل لأسعار الروز، والروز كان الزغاليل الروز الأخضر كان ب180 جنيه الزغاليل، والكبير كان ب270 جنيه. أما الملون من الروز فكان برضو بيتلم ب180 جنيه الزغاليل و270 جنيه الكبير. أما اللاتينو روز وده كان مطلوب في السوق، كان عليه طلب كتير، كان ب210 الزغاليل، والكبير كان ب360 جنيه، كان مطلوب وما كانش متاح منه كتير. أما الأوبلاين أورنج في الروز فكان ب450 جنيه الزغاليل، والكبير كان ب800 جنيه، والألبينو كان نفس السعر 450 جنيه الزغاليل، والكبير كان ب800 جنيه. وطبعا أسعاره قليلة مقارنة بالأسواق اللي فاتت وبالأيام اللي فاتت. أما الفشر فكان مع فيش طلب عليه كتير غير على طفرة اللاتينو فشر. ونبتدي أسعاره، وأسعار الأخضر فيه كان ب180 جنيه الزغاليل، والكبير كان ب260 جنيه. أما السبليتات فكانت ب220 جنيه الزغاليل، والكبير كان ب300 جنيه. واللاتينو فيشر كان بيعمل الزغاليل منه 400 جنيه والكبير كان بيعمل 600 جنيه. أما الألبينو فيشر فكان ب300 جنيه الزغاليل، والكبير كان ب500 جنيه. نتنقل بقى لأسعار الكوكتيل، وأسعار الكوكتيل كان الزغاليل الحبشي ب150 جنيه، والكبير كان ب220 جنيه. وكان معظم اللم على الزغاليل زي ما قلت لكم في أول الفيديو، مش على الكبير بالنسبة للتجار اللي بتلم من الغوام. والفون كان برضو ب150 جنيه الزغاليل، والكبير كان ب220 جنيه. أما اللاتيني كوكتيل فكان ب350 جنيه الزغاليل، والكبير كان ب450 جنيه. والمصبعات كانت ب250 جنيه الزغاليل، والكبير كان ب350 جنيه. الإيزابيلات كانت ب250 جنيه الزغاليل، والكبير كان ب350 جنيه. أما البصمات فكانت الزغاليل منها ب450 جنيه، والكبير كان ب700 جنيه. نتنقل للوايت فيس، والوايت فيس الرمادي كان ب250 جنيه الزغاليل، والكبير كان ب400 جنيه. أما الإيزابيل الفرنساوي فكان ب300 جنيه الزغاليل، والكبير كان ب450 جنيه. بالنسبة للألبينو كوكتيل كان ب900 جنيه جوز الزغاليل منه، والكبير كان ب1500 جنيه. وكده نكون خلصنا أسعار الكوكتيل اللي كانت موجودة قدامنا في السوق. ونتنقل لأسعار الجاوة، والجاوة كان الجوز الحبشي منه ب180 جنيه الزغاليل، والكبير كان ب250 جنيه. أما الفون منه فكان ب250 جنيه الزغاليل، والكبير كان ب400 جنيه. والسيلفرات منه كانت ب200 جنيه الزغاليل، والكبير كان ب300 جنيه. نيجي للزبرة، والزبرة الحبشي كانت ب70 جنيه، والأبيض منها كان ب80 جنيه. بالنسبة للكناريا، الكناريا كانت ب400 جنيه الزغاليل، والكبير كانت ب650 جنيه، بتبتدي من 650 جنيه. والحسون كان الجوز منه اللي هو بايت السنة كان بيعمل 500 جنيه الكبير الشغال. نيجي بقى لعصفور المينا اللي طلبوا برضو مني ناس. عصفور المينا كان بيعمل 400 جنيه الجوز الكبير الشغال منه. وبرضو في ناس طلبت مني اسعار اليمام الماسي، واليمام الماسي كان الزغاليل منه بتعمل 200 جنيه، والكبير كان بيعمل 350 جنيه. وبرضو في ناس طلبت مني اسعار السلاحف، والسلاحف الصغيرة منها كانت اللي هي المصري الصحراوي، كان الصغير منها بيعمل 100 جنيه، والكبير كان بيعمل من 250 جنيه ل 300 جنيه حسب حجمها. ونتنقل بقى لأسعار البغبغانات، ونبتدي البغبغانات بالدرة الهندي، واللي كان الجوز منه الكبير الشغال بيعمل 3000 جنيه، والصغير كان بيعمل 2000 جنيه. أما الدرة الأمريكي فكان الكبير منه الجوز بيعمل 12000 جنيه،
والصغير كان بيعمل 8000 جنيه، وما كانش متاح في السوق ده غير جوز ذرة امريكي كبير شغال وكان تمنه 12000 جنيه. اما البغبغان السنغالي فكان الزغاليل منه بتبتدي من 1000 جنيه والكبير كان بيوصل ل 1600 جنيه. والجرين شيك كان بيعمل 1300 جنيه الزغاليل، والكبير كان بيعمل 2200 جنيه. والروزيلا كانت بتعمل 4500 جنيه، بتبتدي من 4500 جنيه، ده سعر الجوز الشغال منها. والسانكانيور كان الجوز الشغال منه كان بيعمل 8000 جنيه، بيبتدي من 8000 جنيه. اما الكاسكو الافريقي فكانت الحتة المتدربة منه بتبتدي من 8000 جنيه، وبرضه ما كانش متاح غير حتتين رايحين جايين في السوق تقريبا هما اللي بيجوا كل سوق، وكانوا بيجعروا وما كانوش متدربين. بس انا ما سألتش على اسعارهم بصراحة، لكن انا عارف من بعض الغواء ان اللي بيربوا الكاسكو الافريقي ان الحتة منه المتدربة بتبتدي من 8 ل 9000 جنيه حسب هدوءها وحسب تدريبها وحسب هي بتتكلم ايه وحسب عمرها، طبعا في مقاييس كتير لسعرها. وكده نكون خلصنا اسعار البغبغانات، ونتنقل بقى لاسعار الاقفاص. والقفاص الاسترالي كان القفص الاسترالي المصري ب40 جنيه والمستورد كان ب60 جنيه. اما البركاديلو فكان القفص بيعمل 50 جنيه العادي، والمستورد منه كان بيعمل 75 جنيه. بالنسبة للكوكتيل كان الكوكتيل القفص المستورد بيعمل 90 جنيه، بيبتدي من 90 جنيه، والقفص المصري كان بيبتدي من 60 جنيه. ده أسعار الأقفاص المنفصلة. لكن أسعار السلكات، السلكات الأسترالي كان العين منها بتعمل 30 جنيه، والبركاديلو كانت بتعمل 40 جنيه، والكوكتيل كانت بتعمل 50 جنيه. ودي أسعار السلكات والأقفاص اللي كانت موجودة في السوق. نتنقل بقى لأسعار الحبوب. والدنيبة كانت بتعمل 8 جنيه، والبلكم كان بيعمل 9 جنيه سعر الكيلو، والفلارس كانت بتعمل 16 جنيه. أما المحار كان الكيلو منه بيعمل 35 جنيه. وكده نكون خلصنا أسعار الطيور اللي كانت متاحة وموجودة قدامنا في السوق كلها، وأسعار الحبوب وأسعار كل حاجة متاحة قدامنا في السوق. ونتنقل بقى الموضوع الهدية الأسبوعية اللي احنا بنعملها لحضراتكم كل أسبوع. والهدية الأسبوع ده إن شاء الله هتبقى جوز عصافير مع مجموعة فيتامينات مكونة من ألف د 3 ه مستورد، وهي سيلينيوم مستورد، وأملاح معدنية مستوردة. وطبعا الناس اللي كانت بتشارك معايا في السحب على المسابقة عارفين شروط المسابقة، بس أفكر الناس الجديدة الضيوف الجداد عندنا، لازم حضرتك بعد ما تتفرج على الفيديو بتاع تقرير السوق اللي أنا بقدمه لحضرتك ده، لازم تسيب لي تعليق عشان تخش على السحب معايا. وبنعلن عن الفايز يوم الخميس، كل يوم خميس، عن اللي فاز بهدية الأسبوع. اتمنى ما اكونش نسيت حاجة حد طلبها مني، واتمنى اكون فدتكم بالاسعار، واشوفكم على خير الفيديو الجاي ان شاء الله، وشكرا ليكم.